تجاوز عجز موازنة الحكومة الفيدرالية الأمريكية مستوى تريليون دولار خلال أول 11 شهرا من العام المالي الحالي الذي ينتهي خلال سبتمبر الجاري. وقال مكتب الميزانية بالكونغرس إن النفقات ارتفعت إلى 4 تريليون و154 مليار دولار في الأشهر الأولى التي تنتهي في أغسطس، وهو ما يمثل زيادة بنسبة 7% على خلفية زيادة طلبات الرعاية الطبية والأمن الاجتماعي بنسبة 6% لكل منهما.